منكم نرحب بالفنان الحلاق المبدع عمر البو. أشكال جميلة وتعطينا صور أروع للشخصية ديالنا والوجه ديالنا. تبارك الله عليك السي عمر بوبو، كنتي رائع واشتغلتي بواحد الطريقة حرفية وتبنتي لينا أن الحلاقة تقدر تكون أشياء أخرى من غير المقص من غير المشطة ومن غير الماكينة. المهم هو الإبداع، المهم هو ال création، المهم هو ان الانسان يكون فنان ويكون كيحب المهنة ديالو. اللي عجبني انا اليوم السي عمر كنصفقوا عليه، كنت كنحس السي عمر ما كاينش العالم، كانه مركز، كانه عايش العالم ديالو، بحال شفتني انا تبوريشه والله، بحال تقول شي علام عايش واحد العالم وفي نفس الوقت كيبدع علينا. ثقات عليه وتبارك الله عليه. وبغيت.